وكده بقى قفلنا الكرتونه بتاعتنا كده وايه، وتتحط بقى في اي مكان كده بعيد عن الرطوبه. والى اللقاء في فيديو قادم، وما تنسوش تضغطوا اللايك. السلام عليكم حبايبي، ازيكم عاملين ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير في احسن صحه وحال. هنعمل مع بعض النهارده ده ايه؟ تخزين البطاطس. احنا عملناه مع بعض السنه اللي فاتت، وفي ناس بقى كتير دخلوا عندنا القناه وما شافوهاش. هنعملها بقى عشان اللي دخلوا معانا جداد بطريقه بسيطه وسهله، واحنا بنحب نقول معلومات خفيفه كده يا جماعه. مش الفيديو مش فيديو كلمتين بتاعه وخلاص. دي بطاطس الفرحه الحمراء، دي بتبقى ايه؟ بطاطس تحمير وقليه، بتبقى حلوه في كل الاكل يعني. بطاطسيه فيها طينه سودا، ما فيهاش رمل. اللي فيها رمل بتضرب وبتبوظ. البطاطسيه نشفت ايام دي، انا قلت لكم بعد شهر برموهات، بعد برموده ديت التخزين فيها. شوفوا بقى البطاطس ناشفه ومحجره كده، تقوم ما تخزنيها بقى ما يجراش لها حاجه. هنحط بقى عليها ايه؟ نشا. ونعبيها ازاي؟ اهي شوفوا كل البطاطسيه من كتر ما هي ناشفه ما بيشيلش النشا اهي. انا عملتها على قناه. اوريكم البطاطسيه اللي ما تتخزنش بقى، اللي تلاقي فيها حتت طريه كده وشوفوا عامله ازاي قشرتها بتقشر كده. دي البطاطسيه دي ما تتخزنش، استعملها على طول. عندنا كان حاجه جايبه لي ما ينفعش اخزنها كده اهي. البطاطس دي ما تتخزنش. هي اللي تتخزن اللي انا قلت لكم عليها، او اللي هي السبونته الطويله اللي بتبقى بيضه كبيره كده، سبونته طويله دي اللي بتتخزن، او دي. في الحالتين دول اللي بتخزنهم ويعيشوا معاكي. تعالوا بقى جبنا كرتونه بس بسرعه، انا بقى عايزه لها يجي 20 كيلو وهنحط فيها ايه اللي موجود دلوقتي. هنرش فيها شويه نشا تاني كده على فرشنا ايه، اي ورق فراريس عندك بقى من بتاع العيال خلصوا هم. ونحط بقى هنرصها كده ايه في الكرتونه جنب بعضها كده. لو انت هترصي بقى ترصي صف وتحطي عازل بينهم ورقه، وتروحي حاطه ايه الباقي. وعلى كده بقى خلصت معانا طريقه تفريز البطاطس. تغسل البطاطس على فكره، لو عنده مساحه في الفريزر بتتعان بتبقى حلوه، ما هيش وحشه برضه. بس احنا مش عايزين ناكل حاجات كلها يا جماعه في الفريزر. كل اللي هعمله بقى هغطيها. شوفوا اهي حطيت ده كده طبقه اهي. عايزه تحطي طبقه بقى تاني تروحي حاطه ورق ومغطيه الطبقه بتاعتك التانيه، وحاطه بقى برضه رشه نشا وحاطه. انا كده ايه هستكفي في هذا القدر، واغطيها بقى اقفلها وما احطش حاجه تاني.